فوالا يتزورا او ندينير الزولي مرا فلاون انسو في سون مرحبا يسون ايوز ما ونربح الخير ان شاء الله بيان فيلم اون تولي كان كينيا صافا الحمد لله تري بيان ام كلاس ام يالاس فوالا كنيت ولا مدي لا فيديو الساقيه انا حضرت اميك يوغالا سعير جو لا بون دقلاو بيان الحمد لله يا ربي ما شاء الله ينمد ما شاء الله راني كثيتا مسطيط تقصيره كان فوالا امشي يوغالا سعير لا بو بيان بلا الحاب تو ابري مي يسوفرير فريمون امنكيا جو بونس اما تاس ولا باسكو وضنيد فريمون اتاس لي ميساج اي اكسوفرين ديال الحبه كينيكات فريمون وصلي غير بك ودحكوا اي بيان سور ولا شو السيا غير ولاش الديرماتولوج يدينيني لها غروحها ولا شو خديم غير فريمون ولا شو خديم غير مي ولاش فريمون الريزولتا et après اميتي كلتا قيتم قالوت الحمد لله يا ربي فوالا وغالا صايغ يفند le résultat même pas un mois choquer vraiment choquer et après نيغاس pourquoi pas اي غير تبارطاجي غير نشتاقي يدون بوتيتر اتسفايدي ما كوديا دابور نديني امك ليكسبيريونس ديغلاو بارابور لي ديرماتولوج بارابور الحوايج السياغ دي شو السياغ اكسيتيرا وكفي غير فليه اي ابرا نتسكينا ذا شو ذا التريتمون قيمتي ليا وكنت تولي ما كنت لا فيديو زوينه فوالا كنا كنت نخدم فوالا على لاج دو 14 يبدا يد الحب اي ابري تسير نروح على الديرماتولوج اي تو مي ولاش الريزولتا فريمون روحها بليزيور فوا دايوغ يتفكيد لا بروميير فوا يتفكيد دو تورنير اي ابري يدير نو ديفيرين يرني دابري بيافين اي ابري خدمه التريتمون ولاش عاود غفرنا غير غرس يعاود يفكيد كور اكني يفكيد اكني ستوب ليسونسيال تيغينيكات اكني ستوب ديفيرين كور اكني اكود بيافين تدورختي كي مي ولاش الريزولتا يرنا فكاني ديما راني واقيلا شاك سيمانه نروح نخدم نيطواياج دو بوزا وندينير الكارثه زاد اذا يمنون وتنتجم في لابونون ورث حلو والو فريمون والو ولا شو كنت الريزولتا اي ابري لنا كي الحوايج كاين القبايل باغ اكزومبل القرنيد الظريف يفكي شاك ما تيناض اتخمض خدمه ولاش ننيد القارص ولا صارغه غوذمي وصل القارص صارغه خك كاع شفي غاس دبان القارص تخمض وحار رو كليماتيزور تخما كي وكني يدير تصموديني او يتقرا حرا فوالا فريمون شو السيا غير قرغاس لو كان ايديني ون ها كي يدوز بي مسش الحاجه كي تسكس راحتي داخل يكسس الحبس تفكا نورمال تالمون تقلي قازياس تحسو غيماني صافا با بصح يتشميت العبد ما نكذبوش ونسكي ديري وثاره يتشميت العبد اتصل اذكر الصباح زاد كرهها كنت طالعه ماني ولا مريوك والو ماشي في لايفات مي في لينكدين كيني اصلا ماشي بيان يلي غدوز ميو فوالا اون سيتي غير يسمعون ديجا لي ديرماتولوج يروحها مي يروحها فريمون دي كينيكات ديك قفو دي فكايات اي تو مي اوكان ريزولتا بوتيتر خرا يوم ديوانا بوتيتر اقلي كنت ويدا كي تولينا كينيكات يفافلاون كور اكني ديفيرين اكني ستوب سورتو ديفيرين تاس يمكفا فلاسن التريتمون يا غايني تيدير لي كومونتير اسكو الا وينكسيان دوايا كيني تفافلاس نغالا باسكو كينيا والو اي ميم تيكل تروح غاريون الديرماتولوج داك قبا يبروبوزيد لازير نل CO2 هي ما غاتينا سامحتي زريم ديال الموت زريم كان حد يوسى داكوني صار كيجيوز ماونونا وانتي صار نورمال روحها السياد ديال CO2 نيا et après ثنيد اتخمض CO2 après 15 jours ديوغا لا بوين كوميم بيبي تقشره كويت وكي سوفلا اشكيا وندينيا كانا على عشا تماجينيا لا بوين ولا بيبي et après نيغاس واه الا قاتي تخدمها
خما كي جيني كقيمه كي راه وسن كان نروح خمرتيد خما دل سيرو دوني انا شفي غاس وقيله قريب رمضان نبدو خمرتي دي ابري قيمه كان جور دوك خامضه الصراغي تصرغ غوذمي وزان ديني غنمشي قريحه كني سيبورتي القراح ناس يدوقي على ليسونسيال تكرا صباح ولي غيكس الحباقي ليسونسيال هذيكس يسقلقيه زان ديني كني والدنيا مشاكل خما دلسو دوني ولاش et après ناني peut-être l'alimentation des glem si غتخدم غير ريجيم زعما malgré que ينغيو عبوضيون كاينين كيتزمي غير قيمه غير ريجيم سيا كيجي كراوسن زعما تغرا الزيت وتغرا تقراح سورتو كاينين كيتقراح تتمتات الماكله ينو كنت قاتلي تقرحانت فوالا سيا وتغرا الزيت سيا وتغرا تقراح سيا وتغرا لي شوكولا فريمون تصل الحوايج بيتيتر خنويا لو كانت تقسم لاليمونطاسيون تونعمل لاليمونطاسيون دغلان ونظيفه في الاول مي هضر غاون تورا في ليكسبيريونس دغلاو داكوغ فوالا سيا ريغلي لاليمونطاسيون دغلاو مي كيف ولاش الريزولطا تجي تعبطي والشهر الرؤيس والحبوك كيسارخ معاك كيفرا دغا في فرنسيليا سكسو صار دو فازين دو ربعتو اي فوالا هضر غا تسمي نورمال فوالا اي شو دغني كيف السياخ ولا السياخ تصل الحوايج غالي كوماج وندهدر غير او حال فرجع اليوتيوب كانوا حال كوزين تسخلو ضغط الليل تتسخم غوذمي لا مايزينا غوذمي ولا شو خديم غير ودغامي روح عكس داك رموس صدغت ميكسير ثقي تشكل عشا خدمه في وذمي دغاو نحكايو والله ما حكي عاودت ديك قلت دقي من كي دوت معاو كيف نتقصر كبرا ابري نيدوت مع والله لا لي سكارغوم كي قام في العراس نكون نقراسني في العراس فوالا نيد لعلي سني وذمتني يدولو كان حدا مدياوي لا بوماديسنا غالي ذمي مكيف جاخ انت ميتكش من دوك خامر حاج مع رضي في العراس عطس ينا كي يسر سخنوك ودقيت دون في الناس ما هذاك الحباو ابي تفكر يوم في العراس دوك خبينا كل حوايج نسدا كاع ليسونسيال كي عند جيتي كابابل دو تو فير باش كي يكس الحبيو فوالا اي شو دير فوالا كني داو الدنيا فوالا معليش تسلموا ساره هضر غطاس اي شوفي هذا الدنيا ابري مي سيا ويثان شتاكيني كاس مي وسكي دي غير في الاول وتابع غير فريمون التريتمون باغ اكزومبل تابع 3 موا انا غادا فريماني ولاش لا ريزولطا معاك كي نجمع 10 شيني الطياره ماشي شغل تديزيسبيري غتابع كل سو دوا خدم لا بوماد يا نادي فيرينا مشي قري حتى والي هادي الموت ابري ولاش لا ريزولطا مي تيكلتا كيتام كاروت نقال تسي غنروح لشيخي ما ضوض غاردينا كان سينا تدفع رونديفو وإذا كيكسنا شيخي بيان سور اذا كيني كيف قبو سي ان ديرماتولوج انفان عندها غير غرس روح تدفع رونديفو لشيخي ما ضوض غا مدينا سينا غتدفع رونديفو اي ديني كان ولاش الرونديفو تلاقى كيجي واحد 3 موا انا 4 موا سيليا وتعدايا سنا داين كلاني مسعديا رومبلاسوينس كلا دغا شو خسر غوسن تعدايا انت لا كتدفع الرونديفو هاد روحها مي وغلا داين اني تيكلتا كيني كتم كاروت روحها تفضل رونديفو انو ناس تيكلتا كيني فيها تيكلتا كي لا قديك الحباكي هو داين يمركيت خما كي روح عند ديرماتولوج تفضل رونديفو انو غيتو بيان سور ويسا ديال رونديفو انو عندها الخرش تاع سكويت المحاني وذ الحب ناس كوي شوي دران روح غروا خم غروا سويغوا ليسونسيال حكاس كلش يا ابري يسد الغوري ساعه داير اي تو ينيد il faut régler l'alimentation des glaines يمكن je sais pas مشي تلقى تمشعر سير لي بوال فوالا مي الحمد لله ساعي غير غوز ميويتو تمشعر يا ابري نيد فوالا ليسونسيال يخدموا كي تخطيطات ندغلس يا بريني تيكل تاغينيا نتفكر التريتمون ماشي اموي داك يقعدنا باسكو سي با لوجيك كورا كي نكفي غير فلام دي شوز سويضه كي نكفي غير فلام il faut poser la question اي غار تعدى ضرواطس لي ديرماتولوج ولا ديون وديو شغل ولفو في ظهري ماني مال غروس ودو على لا بوين بيان او بورطون كورا كني شغل وين تيتابعني تكسل حبي سي تو
اي يفكا تا ونسكنا اكو دواي ديفكا ذا شو يدي كونسيير ليكسبيريونس ندقلاو جامي شو حرف اللون اوكي الور يفكا ديجا لي كاشيه كينيكات تاع تيتراليزال تيتراليزال كينيكات فوالا ونتي تسكنا ليسونسيال جو بونس ليسونسيال تاع سناس تيتراليزال ثينيك فغان اتتصور يفكايد ينايد دي جور مزورة اتصوض سنة الصباح سنة تقزل سنة العشاء ابري دي جور المسان اتصوض سنة الصباح سنة العشاء اي دي جور مقورة اتصوض سنة كان دي لا جورني اي فريمون كيني داني كيتبع التريتمون تسكي فغالا تيك نتا كينا عولا غازني غاسي لا قيكس الحدايا باسكو شغل كي نقرا جو غاف كي كيني كيف يبوس اتكرا صباح الجمعة شكون حيوات فغا باسكو كنتي تقشيشين اسمانا تقليقه كي نتا تحشاي لي فون دو تنترد malgré que même نكوني دي فوا نكيني ولا هار دي فوا كراها لي فون دو تاي تو مي سي اوبليجي باسكو تقلق قاسمه دوالي غير ماني وكنيس سلي بوطون اي تو مي الحمد لله سورو غالا وسخدم غير كل فون دو تان فوالا قلينتو راه كيجيني كيف وسخدم غير الفون دو تان ابار غلي زوكازيون فوالا يفكاي تسكيني كيف اني دات الصوال كني ذا وندنيغ يرنايت ثاقيا بريكورتي لا كينيكاث يرنايد ثاقينيكاث ما تبغي ما تكابتشوريم فوالا يرنايد ثاقينيكاث ماشي كيف وذماون مي عاود نكينيا وتشوحو غير في الاول دا شويه ديفكا ولا ونتي تسكنا يرنايد تصوت دو فوا الصباح فوالا يرنايد يحشا يوث لا بوماد العشاء وقري حتى راه ما تستخدمم كي غاكنيل سماناس كي غاكنيل فريمون وفير فلاس جو بونس كاينين كاع هذه السياره وندفل كاينين كاع وفير فلاس شاك ديال خدمات ما عندي غادي هنا بيان سور تسلا الغدميو واكونيت كونسييرسيون الجل اشكيت ذواكيني كاف نيتروجينا فوالا الى بو اكساني زامبيرفيكسيون كويس زون دينير اشكيت ثاقيني كتسواق الى 114,000 نورمالمون سيار ديجا نوريفا يسوق الى 182,000 مي واكيا يوفيت 1000 فوا يصبح ينيدكس الفون دو تان كسا كويت الماكياج اكسيتيرا كسا صبرا لي بروميي جور ويدوقي على صبرا مي تورا الحمد لله غالو استخدم غالو كيف الفون دو تان يفكايد ويكينيكات يون الفون دو تان يون سترين كريم لا روش بوزي غلاي الشطاح فوالا تاعي سنه تاكينيكات الفون دو تان تاكينيكات لا كريم تاكي جو بونس تنوزو 200 واش تاكي تنوزو 3000 كالك مي سيريوزمون تطاف يرنا غايات تحس لا بون وانا مشي تلقاك في الكراف مي فوالا ديال سان سوا ديال عقلي كنت تخمم الفون دو تان فوالا هذا شو استخدامك تورا الا واكيني كاث داغني كاث نوريفا واكي داغني كاث يلها تينوك زميرنا لا ديال لا ماركه كينيا لا روش بوزي داغ تاكين نوريفا تاكين نوريفا شفي غير شحاليت مي داغني كاث شتون بيبي كريم تلحم مليح يانا ولا يسار داغني كاث فوالا ذويغينيا يديفكا ديرماتولوج ني راوند ميم با ان موا دايوغ التريتمون يغينيا يتصطف ان موا سي فري كو غلاش يطاح دوا يغينيا ركلي نصح 1,500,000 غينيا مي اون دينير والله العظيم زير شوكير اف لو ريزولتا تاع 3 سيمانا ميم با فدور تولي غدمي ويتبريير اي ابري تو الموند يقريد سيليا وذمي ميم كي غوغال مي حس غيماني وبيان حس غيماني ولا بوينو عقلين تري بيان زيرو دينيا سا سوفي تخمم ان غلوس تنعضاش كحيم اتفرض ما يخيروك لي فون دو تاينا باسكو كنتي بصح فاهمه كنتي ما يمكن عاد كليطاب ني غوشو تاع دايم تاكن كنتي بوتيت 30 دقيقه كي توالين 9 الحب تسوفريسي الحبيس peut-être وندي لينا كاينين شحال يصرفوا دي الديرماتولوج دي دواوي او كتقرغاس كاين ان شاء الله يا ربي يكس الحب اي اميتيكل تاكينيكاس الحمد لله
الحمد لله يا ربي. دغا جو سي با بوتيت او سي جامي يزر شي خي مزرعه ولا زراره مي بون بغيف. ميرسي بوكو والله تن ميرسي كي صاري يدوني فيو وغلا حمله يماني وكراف وكا زاد كرا الصباح لا بروميير دي شوز الخمام اروح على المرض ولي غيماني تالمو يغالي تعجبي ديماني ويتعجبي مي باغ كونطخ ميني عند المساع الحب زون دينيغ كرهها غيماني وكرهها شو ماشي كرهها غيماني مويدي تعجبها راه تالمو صغير الحب تالمو فوالا دغا دينيغ بوتيتر كرا دي هو سفيدي تيدي لا فيديو يا كينيكات او انت دينيغ تساعد ايتيكلت نظن اي ازمر ابخي سيت فيديو انت تسسر اوزمي وامشي قلا افون ماشي افون كيف باسكو افون لو كان يتوالي انت تشوكي ساير باسكو كاينين الحبنيه بالبول يانا حاشا كنتي تعمي راكي كينيا تشبحانين لي بوان نوار اردن هضراره اوزمي وكيف لا يتشورو كد لي بوان نوار زون دينا بارتو كا كويت ميسورا الحمد لله يا ربي. اي اون ديني ان شاء الله تستفيدي من لا فيديو ندقلاو فريمون سي غتبارطاجي على زوناطاس الحوايج اي سيت تخلط هذيك وزمونون شغل جيت لابونون بيان تروبوز اكسيتيرا سخلطنا كيف لي برودوي كلش سا سيراريا وينيك سان خيرا غادي نروح ديريكتومون للطبيب باسكو كاين عطاس وقيت قايدين يخدم وقيت قايدين يخدم وقيت يخدم خصني كليه وغالغ سا سيراريا ميم ثقيني كيف ان فيت تكس ميم لي غيدا تاقيا ميم لي غيد كيني تالماس كامل كينيس كامل زعفر دايوغ سير دا كيني كتطاس ميسوري يبري تشي طحا كيني كات بارا قرغره ولا غايه تستكنيكات اي فوالا ان شاء الله تستفيدي من لا فيديو هنا ونفكر تساعد ايثيكلت نظن انيميد ما الا خريت فغيم افيد نخدم نسقردش اكا كينيكات ثيكلت نظن اي فوالا نبدا لا فا لا فيديو سلامة نتمنى تعجبون اي بيان سور تستفيدي بلاص باسكو تاكي الحاجه انا وندخل مع لا فيديو هي كينيكات اي بلا ما تتم وينك ابونينا هذا شو التراجع يلا خلي ابوني اكتيفي لا كلوش ايوكنيا امين ذكر تخمم هذا وندياوض اي بيان سور ما تعجبون وستثري تخمم جام اي تجمي دوكيت الحمله نوندي لي كومونتير اني مي دا شو فريمون توالي مي تكلت نظاني تو اي ونديني اكون فكات تساعد على فيديو ثمينوث اي فوالا حمله كون اركليا تحضرتي منون واوندي فكر ربي شفاوكيت وين يقهلكين ندويك ساعه لي بوتو اثني كسر ربي يركلي ونديني باي باي تحضرت ملح ملح منون باي